لو عندك فيديوهات مساحتها كبيرة وجودتها عالية على كارت الشاشة بتاعك او الرامات ومش بتقدر تمنتجها وبتتقل معاك البرنامج، يبقى لازم تتابع معايا الفيديو. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، وفي شرح جديد موضوع في غاية الأهمية، وهو إن أنت تكون شغال على بروجكت على البريمير مثلا، بروجكت يهنج منك فجأة يقف، فجأة كل شغلك يبوظ، أو مع تراكم العمليات زي أنت حطيت كذا إفكت بتعمل كولرينج تلاقي الفيديو بيهبط منك خالص ومش عارف تعمل عليه البرنامج أي حاجة، والبرنامج بيلايج وبيعلق، وفي الآخر البروجكت يبوظ منك. تضطر بقى كل شويه تعمل ريندر عشان تشوف الشغل اللي انت عملته. تمام، النهارده ان شاء الله هنعرف طريقه ان انت لو عندك داتا جودتها عاليه مساحتها كبيره تقدر تمنتجها بطريقه بسيطه على بريمير بدون ما البرنامج يعلق، بدون ما يحصل ضغط على كارت الشاشه والرامات والبروسيسور. طبعا زي ما احنا عارفين ان دلوقتي كروت الشاشه بقت في العالي خالص، واللي عايز يعمل ابديت او ابجريد لجهازه بقت صعبه جدا دلوقتي اليومين دول بسبب الظروف الاقتصاديه اللي زي الزفت. فانت اشتغل باللي في ايدك وحاول تطلع احسن ما عندك بالامكانيات المتاحه، ان شاء الله خير. تعال نبدا كده بشرح عملي ونشوف مشكله وحلها. دلوقتي عندنا البريمير وعندنا مثلا نصور بس كاميرا نضيفه، هنلاقي مثلا مساحة الفيديو 9 ثواني، 56 ميجا، 1080 119 فريم بير سكند. تمام، فاحنا شايفين الفيديو عادي، فاحنا نيجي كده نحطه على البريمير. نحطه في التايم لاين. نيجي بقى نبدأ نشتغل ويحصل الآتي، التهنيجة دي متبقاش عارف تشتغل. ده كل ده احنا بس حطينا الفيديوهات، يعني كمان ما اشتغلناش عليها، ما بالك انت لسه هتقطع ولسه هتحط افكتات ولسه هتعمل كولرنج للفيديو، فانت ربنا يعوض عليك. شايفين؟ فانت استحالة تشتغل على الفيديو كده. هنقول مثلا نقللها الربع، يا ممكن هتقضي الغرض معاك، بس برضه مع تكون افكت هتلاقي الدنيا اتكعبلت، برضه هو بيهنج زي ما احنا شايفين. طيب ايه الحل؟ الحل بسيط جدا، الحل مفهوم وسهل، يعني مش حاجة عويصة. ان انت هتحول جودة الفيديوهات دي العالية لجودة قليلة، مع العلم ان انت برضه هتحافظ على المساحة والحجم وكل ده. طيب ازاي هنعمل كده؟ ان احنا هنقلل جودة الفيديوهات دي ونشتغل عليها، وبعد ما نخلص شغل هنمسح الجودة، هنمسح الفيديوهات اللي احنا حولنا جودتها دي، ونرجع الفيديوهات الاصلية على التايم لاين والشغل والمونتاج اللي احنا عملناه. نيجي نشوف ازاي هنستعين ببرنامج بس فورمات فاكتوري، اللي هو بيقلل الجودة او بيحول جودة الفيديو. ده هتقدر تسيرش عليه في جوجل وهتلاقيه سهلة جدا. هنفتح البرنامج، هنحط فيه الفيديوهات اللي احنا عايزينها، بس الاول هنختار MP4 اعدادات، ونخفض الدقة والحجم، ندوس موف، وهتطلع الداتا في نفس الفولدر، ولكن هتعمل نيو فولدر عشان الفيديوهات بعد ما تتحول تبقى بنفس الاسم، لازم تكون بنفس الاسم الاصلي. تمام، وليكن هنا افتر، بعد كده ندوس موافق، بعد كده ندوس بدء. هيبدأ يحول لي الفيديوهات اللي عندي. طبعا زي ما شايفين الفيديو هنا، حجم الفيديو حوالي 57 ميجا. الفيديو البرنامج حوله ل 728 كيلو بايت. فانتم متخيلين ان انت بعد ما كنت شغال على 57 ميجا هتشتغل على 728 كيلو بايت. فانت عامل كنترول على الفيديو او الداتا اللي عندك، بحيث ان انت تطلع فيديو احترافي بمونتاج احترافي، وتبقى شايف انت شغال ازاي، وكل خطوة انت بتعملها تبقى قاريها، وتعمل الخطوة اللي بعدها بدون ما تشيل هم ان انت هترندر
والفيديو والبروجكت هيقف معاك فجأة ويليج، وتقعد تسيف وتراستر والكلام ده كله اللي احنا عارفينه. تمام. فهو خلاص الفيديوهات خلصت. زي ما انتوا شايفين ان النسبة دي، ان حجم ده 1% من حجم ده. تمام. بس فهنرجع هنا الفيديوهات اللي اتحولت، هنلاقي هنا اهو 432 بي. تمام. بس لسه 119 فريم بير سكند، فمش هتفرق لان الفريم وايد اتقلت. تمام. هنلاقي الفيديو 5 ميجا 6 ميجا كده. بس هنمسح كل ده، مش عايزينه. no. تمام. نخلي السيكونس زي ما هو. هنجيب الداتا اللي احنا حولناها، نحطها في التايم لاين. زي ما احنا شايفين هنلاقيها اخده حوالي ربع الشاشة. تمام. فاحنا اكيد مش هنشتغل عليها كده، فهنسلكت وسكيل فريم سايز بحيث ان هي تملى الشاشة ونشغل. تمام. هتلاقي الفيديو شغال بدون ما يقطع ولا يهنج، بس الكواليتي بتاعته قليلة. هتلاقيه شغال على فول كمان. تمام. او من غير ولا يقطع ولا يهنج ولا اي حاجة، شغال تمام جدا. انتم ملاحظين الفرق اللي فات والفرق بين الفيديوهات اللي فاتت والفيديوهات دي. فانت هنا بعد ما تخلص تقطيع ومونتاج وافكتات وفلترات وكولورينج، مش هترندر طبعا على الجودة دي. الجودة دي زي الزفت، لان الجودة دي لو طلعت بيها فيديو هيبقى فيديو سيء جدا جدا جدا. فهتعمل ايه؟ هتسلكت على الفيديوهات اللي في التايم لاين بعد ما تخلص المونتاج وكل حاجة، مفضلش غير ان انت هترندر وتعمل الفيديو اكسبورت. تمام. بعد كده تعمل ميك اوف لاين، بعد كده media files are deleted. تمام. كده هتمسح الداتا اللي اتحولت، لكن هتحتفظ بالفيديوهات على التايم لاين، المونتاج على التايم لاين. تمام. بس كده الفيديوهات اتمسحت. عايزين بقى هتلاحظ ان الاسم ده هو نفس اسم الداتا الاصلية، فهتعمل لينك للميديا لوكيت. تمام. احنا كنا ايه حافظينها في الفيديو، او هنخش على الافتر هنلاقيه فاضي. تمام. هنرجع للفيديوهات اللي هي الاصليه اللي هي دي. بس ابتديت. اوكي. بس اهي الداتا الاصليه رجعت تاني بالجوده العاليه بتاعتها. تمام. مفضلش غير انك هتعمل اكسبورت ميديا وتسيف الشغل بتاعك. ويا رب ان شاء الله تكونوا استفدتوا من الشرح وتعرف ان انت ممكن تستغل اقل امكانيات عندك وتعمل شغل كويس جدا وتبدع وتشتغل بدون ما تعلق حجتك على ان انت تعلي كفاءة جهاز او كده. بس ده مطلوب طبعا، بس مع الوقت. يعني انت ابتدي واشتغل بالمتاح واللي في ايدك، وان شاء الله مع الوقت تقدر تحدث وتجيب امكانيات اعلى، سواء بقى كارت الشاشة او بروسيسور او الحاجات دي، لان الحاجات دي بتفرق مع الوقت. بس ويا رب تكونوا استفدتوا من الفيديو، وشير الفيديو لاصحابك الفيلم ميكرز والفلوجرز المبتدئين، وقول لهم ان يبدأوا بأقل امكانيات عندهم
تتابعوا الشرح ده، وان شاء الله تطلعوا منتج كويس. وما تنساش بقى سبسكرايب تابعنا على القناة، ويوصلك كل فيديوهاتي بتاعت الباركور او الفلوجز او فيديوهات شرح في مجال المونتاج والايديت، واي حاجة تقابلني في مفيدة هرفعها ان شاء الله على القناة. شكرا لمتابعتكم، شكرا لحسن استماعكم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.